يا مسيت العافية وقلب الركيك، ويا صبيعين الوقع يم شامتك، وصار هاي سنين ذنب اهل الغرام، وهسه متدولب عليك وعاشقك، وهسه ريدا بس جواب لهالسؤال، والجواب اردن اكون براحتك. خصرك من الله شبر لو شغل ديك، ايش قد تمعن بيك هيك وصايغك، انا ابو قلبي يلد يمك خويت، او شال قلبي من العرج يا حاجبك. وصافرات انذار ما عندكم سؤال حتى نتهيأ نقوم بواجبك. صافرات انذار ما عندكم سؤال حتى نتهيأ نقوم بواجبك، او حتى نوقف بالدرب ونهلي بيك، وحتى نتوضى ونصلي لخالقك، والعطر لسه نشمه بكل مكان، يمكن تعمدت طاحظ والدك.